في ليلة شتا جامد كانت زوزو بتجري وسط الشتا، جناحاتها مبلولة وبتزعق وبتقول: استنوني، افتحولي الباب. لكن محدش سمعها. النحلات كلها جوه والخلية منورة بالعسل، وزوزو واقفة بره بتعيط وبتقول: يا ريتني ما كنت كسلت. قبل كده بكام يوم كانت الشمس طالعة والجو جميل، والغابة كلها مليانة زهور وألوان، والنحل شغال في كل حتة، كل نحلة عندها شغلها ومكانها. بس زوزو النحلة الصغيرة كانت قاعدة فوق زهرة بنفسجية كبيرة، تمد جناحاتها وتقول: هو لازم أتعب؟ الجو حلو كده، خليني أرتاح شوية. النحلات بتعدي جنبها رايحة جاية، تشتغل وتجمع رحيق، وهي تضحك وتقول: ياه، دول مش بيريحوا خالص. بس الجو اتغير فجأة، الغيوم غطت السما، والهوا بدأ يعصف، والمطر نزل بقوة. كل النحل جري بسرعة على الخلية، وزوزو لسه قاعدة تفكر تعمل ايه، لحد ما لقت نفسها لوحدها تحت المطر. بالليل الخلية كانت دافية ومنورة، والنحل نايم مطمن، وزوزو واقفة بره، البرد ماسكها وعينيها مليانة دموع. تاني يوم لما الشمس طلعت قررت تبدأ من جديد، قالت: مش هكسل تاني أبداً. ومن ساعتها بقت أول نحلة تصحى وأكتر نحلة نشيطة في الغابة، تجمع رحيق وتساعد الكل. وفي الآخر فهمت زوزو إن اللي بيتعب النهاردة بيرتاح بكرة، وإن الشغل مش عقاب، ده سر السعادة. أصحابي، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد.